السلام عليكم. اليوم حنحكي عن أكثر الأعراض شيوعاً عند الأطفال اللي هو السعال. هلا السعال له أسباب كثيرة، من ضمنها اللي هو الرشح والحلق، وبتطيب خلال أسبوع أسبوعين وبتكون خفيفة. هلا في أسباب تانية اللي هي بتتكرر أو بتكون مزمنة تستمر أكثر من 3 أسابيع. فإذا كانت الأم لاحظت إنه السعالة بتتكرر أو كانت شديدة أو مزمنة لازم تراجع طبيبها. هلا من ضمن الاشياء اللي بفكر فيها الطبيب والاكثر شيوعا اللي هو الربو. هلا الربو هو عباره عن نوبات من السعله بتتكرر مع ظهور محفز إلها، سواء رشح، التهاب حلق، تعرض للدخان. بفحص معين بسماعته وبالسيرة المرضية بنشخص هاي الحالة، وعلاجها كتير مختلف على انه ياخذ دواء سعال صراحة. من الاسباب الثانية اللي احنا لازم نحط عليها اهتمام اللي هو التهاب القصيبات اللي بتصيب الرضع اقل من سنتين، التهاب القصبات، التهاب الرئه، حساسيه حليب البقر اذا شربت الام اذا كانت مرضع او الطفل شربه عن طريق الحليب الصناعي ممكن يؤدي الى سعله وحساسيه زي سعله الحساسيه والام مش فاهمه شو السبب. ممكن وجود جسم غريب في الرئه، يعني الطفل في يوم من الايام تشردق ومشت هيك اموره وبس هذا الجسم ضله يسوي التهابات متكرره على الرئه وسعلات متكررة مش مبين سببها. يعني الفكرة انه في عندنا اسباب كتير للسعلة وهي قد تكون مش بسيطة، فيا رجاء ما ناخذها ببساطة. اذا كان سعال متكرر او مزمن او كان معاه اعراض شديدة او السعال شديد لازم مراجعة الطبيب.